ألا يا أهل العالم أنا الإمام القائم. الله أكبر الله أكبر. ألا يا أهل العالم الله أكبر الله أكبر. أنا السمسام المنتقم. ألا يا أهل العالم أشهد أن لا إله إلا الله. إن جدي الحسين قتلوه عطشانا. أشهد أن لا إله إلا الله. إن جدي الحسين طرحوه عريانا. ألا يا أهل العالم أشهد أن محمدا رسول الله. إن جدي الحسين سحقوه عدوانا. أشهد أن محمدا رسول الله. ألا يا أهل العالم أنا الإمام القائم. السلام عليك يا حجة الله في أرضه. السلام عليك يا عين الله في خلقه. السلام عليك يهتدي به المهتدون ويفرج به عن